ام ابوك لو ام امك؟ ام امي. ام امك. تحبين اهل ابوه؟ لا اقدم. ليش بيهم؟ خلينا. بابا كان يصرف عليه صرف. ايه. بس هم اخذوني بالقوة. اي. منو؟ صوت علي. والله زرقك شلاق. كان كلنا حمر. متعقنا عليك، ضار تدري بكل شيء. انا كنت مدلل بس هم جبروني اجي يمهم. اي. جواري بالتك تك. لا. كان مدلل. اسرار عائل، انا ما اريد احد يسمع بهالسؤال. كملي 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 حبيبتي. وين؟ شو زبوك؟ زعبلوه علي. شمروك زبالة تشني. زعبلوه. والله. سوداء عليه، وانتم ربيتوه؟ والله انا ما مربي احسن على التربية الجايفه هاي. والله عشتيتكم امانه الله ورسوله، خوش تربيه. هذا بالجوع. لا، هذا بالدوع. غيرت.